اللي خلى شكل مصر كده. ده مش منتخب الساجدين، ده مش منتخب الساجدين، دي مش مصر، دي مش مصر، دي اهانه لمصر. احنا نعلم على اي حد، احنا اكبر من اي حد، احنا اكتر فريق عربي واخد بطولات، اكتر فريق عربي واخد. احنا معانا 7 بطولات، 7 بطولات افريقيه، بس 7 بطولات افريقيه. احنا كنا بنيجي نستنى اللعيبه وهم جايين في المنتخب، لعيبه منتخب بنستناهم، لعيبه شباب مستنيينهم. السنه اللي فاتت لعيبه الاهلي لما كانوا جايين رحنا استنيناهم، انا بنفسي رحت واستنيتهم وشجعتهم، حتى الزمالك رغم ان انا اهلاويه. لكن اللي بيحصل ده عيب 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 عيب. كل مسؤول ادى واحد ملهوش علاقه بالكوره اللي ابروف ان هو يجيب لعيبه ملهاش علاقه باللعب علشان يجوا. حرام حرام. لو بتلعب خماسي على اللي يشيل كنت جبت لعيبه احسن من كده. كل اللي حصل ده عيب وما يصحش وتقليل من قيمه منتخبك. احنا ناس مغتربين بنستنى من السنه للسنه علشان قطر تنظم لنا بطوله زي دي عشان نشوف